السلام عليكم. انا جيت. في مصر زوجة تقتل زوجها بسكين، طبعا زي ما قالوا علشان مصاريف العيد. بس انا بقول لكم لا، مش عشان مصاريف العيد. انا شفت الخبر، شفت اللقاءات اللي حصلت بين اهالي المجني عليه والناس اللي كانوا بيصوروا معاهم، وشفت ردودهم كان شكلها ازاي. ومن هنا بقول لكم السبب مش المصاريف، ولا السبب ان الزوجة انانية وعايزة حاجات كتير وزوجها مش قادر يوفر لها حاجتها. السبب هو الاهل من غير ما يشعروا هم اللي دفعوهم لارتكاب الجريمة. الزوج والزوجة برضو ليهم سبب في الموضوع. حياتكم الخاصة يعني دي مش وسط يعني قرايبكم القريبين منكم قوي، لا، مش منتشرة على القريبين منكم بس، لا، دول اهل البلد كلهم عارفين كل حاجة عنكم. في لقاء بين الناس، بين حد كان عامل لقاء مع اهل الزوج او واحدة او تلفزيون، اهل المجني عليه بيقولوا ده جايب لها عباية ب1500 جنيه من على الانترنت، ده جايبة كريمات ب300 جنيه عشان تروح المصيف، ده بيوديها المصيف، دي جايبة ستاير بالريموت. حتى ان حد من قرايب المجني عليه قال ده انا ما عنديش ستاير دي، ده انا ما عنديش تكييف. ركزوا كده ازاي زوج وزوجة بيحبوا بعض وعندهم طفل لسه بيرضع رضيع وعايشين حياتهم، وحتى كاتبين بوستات على الفيسبوك، هو بيكتب لها حبيبتي وهي بتكتب له بيقول لها انتي احسن اختيار في حياتي، وهي بتكتب له ده احسن زوج ده ولا ايه، وحاطين صورهم والكل عارف قصة الحب بينهم والسعادة اللي هم عايشين فيها. زي ما قالوا انه بيدلعها وبيجيب لها كل حاجة. ماشي، انا لاحظت ان كلهم مركزين في كل حاجة بيعملها الزوج لزوجته، مركزين تركيز جامد قوي، تركيز جامد قوي. يا جماعة انتوا سواء بنية صافية او بنية تانية مش صافية، اللي خليتوا الاتنين دول يوصلوا للحالة اللي هم فيها دي وبيتهم يخرب بالزن على دماغ. والله الاهل من غير ما يشعروا هم اللي بيخلوا حاجة زي دي تحصل، او المشاكل دي تحصل بين اتنين بيحبوا بعض. تركيزكم في حياتهم غلط، سيبوهم يعيشوا حياتهم اذا قادرين ان هم يعيشوا صح. يعني الزوجة يعني ممكن تكون كانت أنانية شوية في متطلبات بيتها، إنها عايزة ستاير بالريموت، عايزة تكييف، وعايزة حاجات، وزوجها علشان بيحبها بيوفر لها الحاجات دي، بس اللي حواليهم مش عاجبهم ده، مش عاجبهم تصرفات الزوج مع الزوجة. يمكن كانوا خايفين عليه وعايزينه مثلا يعني يعاملها بخشونة شوية، مش يدلعها علشان خاطر ما تفرضش قوي عليه وما يقدرش يعمل طلباتها بعد كده. بس انتوا شحنتوه جامد ضدها او شحنتوها جامد ضده، انتوا اللي خلقتوا المشكلة بينهم هما الاتنين، بدليل انكم بتقولوا الزوجة ما بتقدرش تذبح فرخة. ازاي عملت كده في جوزها؟ انا بكلامي ده مش مع الزوجة اللي هي عملته، انها دي يا جماعه انتوا في ايه؟ دي حرمت نفسها من انها تشوف ولادها تاني، ولادها يتربوا مع اي حد تاني، دي خربت بيتها. انتوا متخيلين؟ كلهم بيقولوا انها مسالمه وحتى ما بتقدرش تذبح فرخه وحتى ما تقدرش تعمل كده. ازاي عملت كده؟ ازاي حتى عمق الجرح اللي هي عملته، يعني حتى لو هوشته بالسكينه ولا عملت حاجه كانت هتعمله جرح صغير. كل ده من الضغوط اللي حواليهم هما الاتنين، وهم برضو السبب في الموضوع ده، انهم كاشفين كل حياتهم، كل حياتهم، حتى الكلمات اللي بتشتريها قايله هي يمكن تكون قايله عشان تغيظهم او قايله عشان خاطر بنيه صافيه، الله اعلم كان قصدها ايه، بس ده غلط. مش كل حاجه تتقال، مش كل حاجه الاهل يعرفوها عنكم. خلي حياتكم مستخبيه، خليها مقفوله عليكم. حتى لو
هيغيروا منكم، هيحسدوكم، وهيكون غصب عنهم برضو، يعني هيحسدوكم على السعادة اللي انتوا عايشينها او اللي انتوا فيه. يعني مش قوي كده، مش ننزل بوستات انا سعيدة قوي فرحانة ومبسوطة وانا جوزي جايب لي وجوزي عامل لي، مش نعمل ده قدام الناس، ومش نحكي كل حاجة تخصنا للناس، مش كل حاجة تظهر قدام الناس. يعني انا ده اللي شايفاه من وجهة نظري ومن خلال تجربتي. انا كنت عايشة في الريف برضو، وكنت عايشة في قرية برضو، وكنت شايفة ده بيحصل والله بجد صدقوني. الام من مش في غيرة حوالين الزوج والزوجة لما يكونوا سعداء او بيعمل لها كل حاجة او بينفذ لها كل اوامرها، بيبقى في غيرة طبعا من الاهل والاقارب والاصدقاء. ولو مش غيرة بيبقى حسد، لو مش حسد برضو بتبقى نظرة كده، شوف هي مش سعيدة ومرتاحة وانا لا مش سعيدة ومرتاحة. كل الضغوط دي كل الحاجات دي هي اللي خلت المشكلة دي تتكون وتحصل الجريمة اللي حصلت دي، اللي محدش مصدقها في القرية، او ان القرية دي عامة ما بيحصلش فيها اي جرائم. يعني انا شفت في عيون قرايب المجني عليه وهم بيتكلموا ان هم شايفين ان الحياة اللي كانوا عايشينها مش مناسبة ليهم، او انه بينفذ لها كل اوامرها او كل طلباتها، او انه معيشها معرفش بايه. كلامهم والحاجات الدقيقة اللي كانوا بيقولوها، دي جايبة كريمات ب 300 معرفش جنيه، دي جايبة عباية ب 1500 من على الانترنت، دي جايبة ستاير بالريموت معرفش من فين، ده بيطلعها كل سنة تعمل أورلاو، ايه اسمه، ايه أورلاو عندنا اسمه، تعمل رحلة ولا مصيف، تروح المصيف. يعني مركزين قوي في حياتهم، مركزين قوي في انه الزوج بيجيب لها كل اللي هي بتتمناه. طيب اديهم بيتهم خرب، ولادهم اتيتموا بجد، لان الام هتتسجن اكتر من يمكن تأبيدة ولا 20 سنة، الله اعلم لسه الحكم ما صدرش. والولاد هتربيهم جدتهم ملهمش اب. حرام عليكم، حرام عليكم تحقدوا وتبصوا على حياة الناس، لان الاتنين دول استحالة كانوا يعملوا جريمة زي دي، والكل مش مصدق ان البنت دي كانت تقدر تقتل جوزها بالشكل ده او بالجريمة البشعة دي. كلكم ما كنتوش مصدقين، بس انتوا اللي شحنتوهم، انتوا اللي خليتوا بينهم الجريمة دي تحصل، انتوا اللي خربتوا بيتهم. انا مش مع الست في اللي هي عملته، كان ممكن تهرب، كان ممكن تصوت، كان ممكن تعمل اي حاجة، مش تقتل جوزها. مش اللي حصل بينهم بالظبط. الاب بيقول ان هو لما سالها قالت له انهم حصلت بينهم خناقه بسبب طبعا حاجات المواضيع دي، او بسبب ان هو مشحون برضو من اي حد. انا ما قلتش امه ولا ابوه ولا اخته، انا ما قلتش حد، ممكن يكون حد من الشارع من اصحابه، ممكن يكون حد قرا البوست اللي هو كاتبه غيران منه، شحنه برضو في مسج او اي حاجه على البنت، واتخانقوا ببعض ومسكوا ببعض. هي بتقول ان هي كانت بتدافع عن نفسها، عشان كده حصلت الجريمه، واحنا مش عارفين ايه السر ورا الجريمة. بس ده انا رأيي، كان رأيي، وطبعا يعني ممكن يكون رأيي صح او غلط، بس ده انا من رأيي من خلال تجربتي، وعشتي في الريف وعشتي في القرى، وشفت ازاي حاجات زي كده شفتها بعيني بتحصل بجد. والسلام عليكم، وربنا يحفظكم جميعا، وسلام.